السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساءكم بكل خير. أخوكم عيسى عطوي. ما أعرف، بس أنا استهلكت قصة النجاح أو القصة اللي أنا بديت فيها في أكثر من مناسبة وفي أكثر من مكان، لذلك راح أمر عليها بشكل سريع جدا في أقل من دقيقة، وبعد كذا راح أخذكم في ابتكار أم اختراع. الأخوان اللي قبلي ما شاء الله تبارك الله ما قصروا، أتعبوا من بعدهم، يعطيكم ألف عافية، متحدثين، رواد أعمال، والبركة في البقية، يعطيكم العافية. باختصار شديد، كنت موظف بنك بمرتبة مدير في الاستراتيجية وتطوير الأعمال، بس أنا كنت أحس إنه آخذ أقل مما أستحق. يعني المجهود اللي أنا قاعد أبذل بغض النظر عن الدخل الشهري، ولكن فعلا أقل مما أستحق. أنا أرى إني أنا أستحق مرتبة أفضل من اللي أنا فيها، من معرفة، من علم، من دخل مادي، من حقي، من أبسط حقوقي. صح ولا لا؟ شكرا لكم. بعد ذلك رحت سويت الشركة اللي هي سوينا ابتكار، لقيت لي شريك ممتاز رائع، سوينا ابتكار، قدمنا خدمات وقدمنا منتجات، وواحدة منهم ايبلوت. مين يعرف ايبلوت؟ ما شاء الله تبارك الله، تسلم حبيبي. اوكي، ايبلوت تعتبر احد اكبر قصص النجاح الحمد لله في السوق المحلي. شكرا يزيد انه اشار لها في عرضه، وشكرا حتى الاخوان اللي في تويتر هاشتاج شباب اي شيء. اوكي، ابتكار ولا اختراع؟ فرق ما بين الابتكار والاختراع. الاختراع هو توليد فكرة جديدة، توليد فكرة جديدة. للأسف أكثر الاختراعات ما كانت بتجيب فلوس، بينما الابتكار هو إضافة للفكرة هذه إنك تحولها لمنتج أو خدمة. فإذا أنا أرى إنه الابتكار أفضل من الاختراع. طبعا الابتكار يبنى على الاختراع. طيب، عندنا أمثلة لابتكارات أو اختراعات. مين يقول لي مين اخترع محرك البحث؟ محرك البحث. اوكي، مين اخترع الهواتف الذكية؟ اوكي، مين اخترع شبكات التواصل الاجتماعي؟ طيب، فعليا اللي اخترع محرك البحث كان واحد اسمه ألان إمتاج. هذا ما كسب من محرك البحث ولا ريال، ولكن اللي ابتكر محرك البحث اللي هي شركة زي جوجل أخذت مثلا مليارات. اوكي، اللي اخترع الشبكات الاجتماعية شركة اسمها BBS أو منتج كان اسمه بوليتن بورد سيستم. فعليا ما كسبوا من الشبكات الاجتماعية، ولكن اللي ابتكر الشبكة الاجتماعية أو أعاد ابتكار الشبكات الاجتماعية مثل فيسبوك على سبيل المثال كسب مليارات. الآن خلونا نتفق على نقطة مهمة جدا، إنه المكسب المالي هو نتيجة لرائد الأعمال، نتيجة للجهد اللي هو يسويه، بس ما هو هدف. لو حطينا المكسب المالي هدف، ريادة الأعمال ما هي الشيء اللي راح توصلك للمكسب المالي بأسرع وقت ممكن. إذن أيضا من اللي اخترع الهاتف الذكي؟ قلنا شركة IBM في 93، وفعليا اللي ابتكرها شركة أبل، وهي اللي كسبت من وراء الابتكار هذا. الآن في بعض يعني بعض الأمثلة لابتكارات واختراعات. على سبيل المثال نوكيا عندها رقم كبير جدا من الاختراعات، وجت شركة مثل مايكروسوفت وشرتها ب7.1 مليار دولار، بينما تطبيق بسيط كان فيه ابتكار، كان فيه فكرة اسمه سكايبي، جت نفس الشركة وشرته ب8.5 مليار دولار. وأيضا إذا شفتوا مثال فيسبوك قبل كذا اتباع واتساب اتباع لفيسبوك ب19 مليار. وهذا يعني هذا الشاهد. الآن واتساب اخترعوا شيء؟ ما اخترعوا شيء، هم فعليا ابتكروا الرسائل القصيرة، خلوها على أكثر من بلاتفورم بطريقة معينة، ابتكروا وكسبوا من ابتكارهم هذا كأحد أعلى الصفقات وأكبر الصفقات في تاريخ الإنترنت أو في تاريخ التطبيقات. وطبعا الأمثلة عندنا كثيرة، انستغرام، عندنا أمثلة كثيرة جدا يعني للموضوع هذا. في ابتكارات سوت نقلة في حياة البشرية. الآن هذه صورة لأوباما في 2008 في الانتخابات 2008. إيش الشيء المميز في الصورة؟ إيش الشيء اللي لافت انتباهكم؟ أوكي، فعلا
الشيء المميز انه ما في جوالات، انه الناس كانوا يصوروا بالكاميرا الديجيتال. بس مو هذا الشيء الوحيد في السلايد هذا المميز. ايش يحس فيه؟ في 2012 صورة برضو كمان لأوباما في الانتخابات، ولكن في شيء تغير، شيء كبير تغير، اللي هو سمارت فون، ايباد. تغير سلوك البشرية من ابتكار بسيط كان ب 2007، غير سلوك العالم. هذه أحد الأشياء اللي غيرت سلوك العالم، غير طبعا وانت ماشي وانت في السوق وانت في السيارة وواتساب وتويتر، دحين نشوفكم هنا في تويتر. هذه الابتكارات اللي غيرت البشرية. الآن إيش اللي يخلي مجتمع على سبيل المثال، أو إيش اللي يخلي شركات تنمو في مجتمع معين بينما أو بشكل كبير بينما ما تنمو في مجتمع آخر بنفس الشكل؟ في عندنا أنا أخذت نموذجين لشركات ناجحة. النموذج الأول اللي هو النموذج المستقر اللي في اليسار، صعوده طبيعي جدا. والنموذج الثاني اللي اير بي ام بي اللي ذكره الأخ فادي قبل شوية، اللي قيمته تقريبا 20 مليار دولار. هذا النموذج حق اير بي ام بي اللي على اليمين، شوفوا كيف منحنى الصعود عالي جدا، بينما النموذج الثاني اللي في اليسار منخفض. أنا من وجهة نظري اللي يتحكم في الموضوع هذا الإيكو سيستم. ما لقيت له ترجمة في الحقيقة، فأنا ترجمته النظام البيئي لريادة الأعمال. في مجموعة عناصر تتحكم في نمو الشركات أو نمو الأفكار الريادية بشكل قوي جدا. أهم عنصر من العناصر هذه الجامعات ومعاهد ريادة الأعمال، أو الجامعات والمعاهد الريادية. الجامعات زي ما الجامعة اللي احنا فيها الآن اللي هي أم القرى، هذه نواة وبذرة قوية بإذن الله، وراح نشوف إن شاء الله نتيجتها في السنوات القادمة. وحضوركم مشجع جدا حتى أن نشوف ريادة الأعمال. أي قصور في الجامعات أو معاهد ريادة الأعمال راح يسبب خلل، وراح يردنا للشارت اللي في اليمين اللي وضحت لكم إياه قبل كذا. الشيء الثاني حاضنات ومسرعات الأعمال. متى ما وجدت ومتى ما قامت بدورها بشكل كبير أو بشكل كامل، صار عندنا يعني الفكرة أصبحت تنفذ، وأصبحت يعني تطلع ما أعرف إذا واضحة. أوكي، الجهات التمويلية وشركات الاستثمار مهمة جدا، وجودها في المجتمع مهم جدا. نسمع مثلا رقم زي 41 مليار دولار لأوبر. كيف طلعت 41 مليار دولار؟ أوبر، كل الشركات ريادة الأعمال هذه لو ما كانت في مجتمع في له على سبيل المثال جهات تمويلية وجهات استثمار، ما كان وصلت الرقم هذا. آخر رقم أوبر كانت تقريبا دخلوا فيه استثمار 10 مليار دولار من قطر فاونديشن. هذا آخر رقم قبل شهرين أو 3 شهور أو إلى ذلك. أيضا كبار اللاعبين. إيش نقصد بكبار اللاعبين؟ الآن صفقة إنستغرام على سبيل المثال، مين اللي شراها؟ فيسبوك يعتبر من كبار اللاعبين. بعض نماذج الأعمال تقوم على إنه فكرتك تسويها، تكبرها إلين تصير زي واتساب ولا زي إنستغرام ولا سناب شات ولا واتيفر، وتجي شركة كبيرة جدا تستحوذ عليها بالكامل. فإذا كبار اللاعبين مهم جدا. الآن ما عندنا، فعليا الآن ما عندنا، وإن شاء الله واحد منكم يكون هو أحد كبار أو هو من كبار اللاعبين في السوق المحلي بإذن الله. أيضا السوق الناضج، وإحنا الحمد لله صار عندنا سوق ناضج، صارت عندنا أرقام رائعة جدا للسوق، استهلاكنا معقول وقوي جدا في سواء الشبكات الاجتماعية أو استخدام التطبيقات أو إلى آخره. وأيضا آخر شيء أحب أركز على نقطة الإيكو سيستم. كنت في سيليكون فالي تقريبا قبل شهر أو شهر ونص. الشيء المميز هناك إنه أنا أرجع للجامعات مرة أخرى، إنه كل الشركات اللي أنتم شايفونها، إيفرنوت، جوجل، أبل إلى آخره، كلها مرتكزة حول جامعتين، ستانفورد وبيركلي. إذن الجامعة في المجتمع دورها كبير جدا في ريادة الأعمال، كبير جدا جدا في ريادة الأعمال. خلوكم حول الجامعة. هذا المؤتمر أو الملتقى اللي احنا فيه اليوم، هذا أحد الأدوات الرائعة جدا، استفيدوا منه، استفيدوا من كل الملتقيات اللي في ريادة الأعمال. طيب، الجزء الثاني من العرض عندي اليوم عن أسئلة دائما تواجهني، أسئلة تهم الستارت ابس أو رواد الأعمال أو المبتدئين. السؤال الأول دائما بيقول: عندي فكرة ب1 مليار دولار،
يا رجل ارحمنا، ما في فكرة بمليار دولار. الفكرة تساوي صفر، طالما هي لسه مجرد فكرة هي تساوي صفر، ولكن التنفيذ هو اللي يضيف قيمة على الفكرة. السؤال الثاني، طب ما عندي فلوس ايش اسوي؟ ننتظر دور اخونا فادي لحد ما يسوي لنا مثلا كراود سورسنج ولا كراود فاندنج زي كيك ستارتر مثلا؟ لا، تسلف من اخوك، من خالك، من عمك، مستثمر ملائكي دخله معك بحصه على سبيل المثال. روح لمسرعات الاعمال، روح لحاضنات الاعمال، في عندهم مبالغ بسيطه على الاقل حتى يطلع مشروعك تبني منه، خلينا نقول يسمونه البروتوتايب او النسخه الاوليه على سبيل المثال. ما راح تغلب الفلوس، ما هي مشكله في رياده الاعمال. ارجع لكم على قصه ابتكار وكيف احنا بدينا. احنا فعليا بدينا تقريبا ب 200 ألف ريال، الآن الشركة تقيم بأكثر من 50 مليون ريال، اللهم لك الحمد والشكر. على فكرة احنا مو الشركة الوحيدة، في شركات كثير، يمكن الأستاذ راكان عندنا موجود هنا عنده أمثلة كثير لشركات تقيم حتى بمئات الملايين موجودة عندنا هنا، أو بأكثر من 100 مليون موجودة عندنا بالسوق السعودي. طيب أستاذ عيسى ما عندنا وقت كثير، نقدر دقيقة طيب واحدة فضل الأمر. حختصر، شكرا لك. كيف أضمن ما تنسرق فكرتي؟ ما في أي حقوق، طالما هي فكرة ما في أي حقوق، الحقوق تكون على الكود أو على الاسم التجاري أو إلى آخره. ليش أجيب شريك؟ أنا ما أحتاج شريك، لازم يكون عندك شريك. أنت مطور لازم يكون معك مصمم، لازم يكون معك واحد تسويق، لازم يكون معك شريك أو مجموعة شركاء. أخيراً، متى نبدأ ونساهم في نمو البلد وإعمار الأرض اللي هو السبب الثاني من وجودنا على وجه الأرض؟ شكرا لكم، يعطيكم العافية. شكرا الصورة لك. هذه طبعا تعود لصديقي فيصل بن زرعة، تقدروا تتابعوه. هذه الصورة لمدينة الرياض، إن شاء الله نعمل المملكة كلها بإذن الله أكثر من كذا بإذن الواحد الأحد. شكرا لكم، يعطيكم العافية. شكرا أستاذ عيسى ويعطيك ألف عافية.